السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى المتتبعين بخير، أحوالكم طيبة. هادو هو الكتاكيت ديال المصنع، الذكورة هما اللي كيخرجو مساكن كيتلونو كيف ما كتشوفو الطريقة ديال هاد اش نقولو عليهم، مؤمنين ولا الله أعلم. هاد العجب هذا ديال هاد بنادم هذا اللي كيتعداو على هاد الكتاكيت بهاد الطريقة هادي، غنقولو des appareils شي حاجة بحال هكا كيطرشو بها الكتاكيت. كاين طرق متطورة، ولكن هادو راه والو، هادو راه تيعجنو لك الكتكوت مسكين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وتقولوا واش قلبهم ذرة ديال الرحمة هادو مساكن، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف الكتاكيت مساكن، شوف تيكرفصوهم بهاد الصباغة هادي. هادو دابا ملونات طبيعية، ماشي ألوان طبيعية. كون كان شي ملون صناعي غادي يقتل الكتكوت. هذا ملونات طبيعية كيلصقو في داك الكتاكيت باقيين صغار، تيكون عندهم الزغب، الزغب كيشرب هاد اللون هذا. عليها ملي كتجيبو نتا للدار كتدوز عندك واحد المدة تيبدا يخرج له الريش، يطرطق الريش، صافي كيمشي داك الزغب اللي فيه اللون. ولكن اللي باقي غيشري هاد الكتاكيت هادو من بعد هاد الفيديو راه ما عندوش القلب، ما عندوش الرحمة. أصلا أغلبية كيشريوهم باش يلعبوا بهم وليداتهم، حشومة هادشي هذا. هادشي اللي كتاكيت باش تربيهم، توري الوليدات كيفاش يتعلموا يربيهم، ماشي باش يبقاو يلعبوا بهم. النهار الأول كتلقى ولدو قجو، لا الكتكوت تلاحى في الميكا ديال الزبل. لا إله إلا الله، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. هادو راه حيوانات، هادو خلائق تا هما ربي خلق فيهم الروح. خذهم اسيدي شريهم، ما تشريش الملونين، من الأحسن تشريها البيضين simple، لا داعي تشري الملون وتعاون في هاد الجريمة هادي اللي كيرتكبو هاد البشر هادو. بني ليهم دير ليهم صنيديق صغير وداكشي، داكشي يكون مريقل على حقو وطريقو، وعلم وليدات كيفاش يوكلوهم، كيفاش يشربوهم، ماشي تطلقهم ليهم في كريطينة يبقاو يبجغو فيهم تما حتى كيصبحو ميتين غد ليه. ونخليكم مع تتمة الفيديو، الله يهدي ما خلق. كنتمنى ان كاع اللي شافوا هاد الفيديو ما يعاودوش يشريو هاد الكتاكيت الملونين وما يديوهمش لولادهم يلعبوا بهم. شري اللي ما ملونش وعلم ولادك كيفاش يتعاملوا معاه، كيفاش يربيوه بطريقة ممتازة. الأولاد ديالنا هما جيل المستقبل. فرجة ممتعة، إلى اللقاء. ما تنساوش تدعمونا بال like وتابوناو اللي ما مابونيش، partagez partagez. مرحبا، مع السلامة.